بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة. Lecture 2 Organic Pharmaceutical Chemistry لطلبة المرحلة الثالثة كلية الصيدلة. نكمل محاضرتنا على الميتابوليزم والأوكسيديشنز. Arene oxide intermediate and aromatic hydroxylations pathway mechanism. تمام، راح نشوف نتطرق هنا إلى عملية أو الميكانيزم باثوي إلى الأرين وكيف يتحول إلى الأرينول، ومرورا بالانترميديات الأرين أوكسايد، ونشوف شنو هو الأرين أوكسايد ونطلع عليه أكثر بأكثر. تمام. Arene oxide are formed when the double bond in aromatic ring is epoxidized. Formations of the cyclic epoxide, then spontaneously hydrolyzed to the phenolic compound. يقول هنا عندك الأرين أوكسايد جاي لك من عملية تكوين أو تحويل الأرين إلى الأرينول. إذن هو الانترميديات، هذا أرين أوكسايد الانترميديات، وهو عبارة عن شنو؟ ايبوكسايد. إذن هو عبارة عن ايبوكسايد وعليه أو عليه هو هذا الانترميديات. راح ناخذ به شوي بعض التفاصيل، لأن هو يعني هنا تفاصيل عليه كلش مهمة، لازم يعني نتطرق لها ونتعرف عليها. الأرين أوكسايد. تمام. الأرين أوكسايد are significant toxicity. إذن هو يمتلك على جزء، أو هو يعتبر جزء من التوكسيسيتي، أو توكسيسيتي هو يعتبر toxic because this intermediate are electrophilic and chemically reactive because of the strained their membrane epoxide ring. إذن الأرين أوكسايد هو توكسيك. سبب التوكسيسيتي مالته هو electrophilic more reactive chemically، وعليه هو سريع الفعالية وأكثر فعالية، هو electrophilic. الإلكتروفيليك بالمناسبة يتفاعل مع النيوكليوفيل، أو يعمل بايندنج مع نيوكليوفيل موجودة بالدي ان اي بالار ان اي، فهو هنا يعتبر توكسيك. إذن الأرين أوكسايد توكسيك. تمام، كمل. أرين أوكسايد are mainly detoxified. إذن الأرين أوكسايد إحنا بصورة عامة نصير ديتوكسيفايد، يعني نتخلص من السمية مالته، نتخلص من الدانجرس مالته بواسطة تقريبا 3 طرق. أولاً يا إما spontaneously rearrangement إلى الأرينول. تمام، يقول هو بصورة عامة يتحول من أرين إلى أرينول مرورا بالأرين أوكسايد، يعني هو يصير انترميديت. ومن كيف spontaneously or spontaneous rearrangement يصير له عمليات rearrangement، إعادة ترتيب. spontaneous بصورة تلقائية يصير إلى الأرينول، هذا واحد. but enzymatic hydrations by the epoxide hydrase enzyme، ولكن بوجود انزيمات الهايدريشنز اللي من ضمنها الانزيم الايبوكسايد هايدريز انزيم to the trans-dihydrodiol. إذا أكو الطريقة الثانية مالته، احنا قلنا تقريبا 3 طرق. الطريقة الأول هو يتحول سبونتينيوسلي إلى الأرينول، وهنا بعد راحت التوكسيستي مال الأرين أوكسايد. الطريق الثاني وجود انزيمات طبعا هايدرايد، من هاي الانزيمات ايبوكسايد هايدريز انزيم، هاي ايش تسوي؟ تحوله الى الترانس داي هايدرودايول، تحوله خلاص من السميه. ثالثا conjugation with glutathione GSH also play an important role in their detoxifications as shown in the following pathway. راح نشوفها بالسلايد الثاني. تمام، إذا صار عندك 3 طرق، يا إما spontaneous rearrangement، يا إما بوجود epoxide hydrase يتحول إلى trans dihydrodiol، يا إما بالconjugation والجلوتاثيون. بهذين 3 طرق إحنا خلصنا منه. زين، إذا ما عندي هاي 3 طرق إيش راح يصير؟ So if the epoxide are not detoxified، إذا إحنا ما تخلصنا منه بهاي 3 طرق،
فعليه صار هو هنا عندك توكسيك. راح يبحث first 3 pathway it will be binding. إذا it هنا على الأرين أوكسايد. الأرين أوكسايد will bind ويا من هو قلنا احنا هو الكتروفيل، فإذا راح يصير bind ويا من ويا نيوكليوفيل جروب مثل من؟ مثل NH2 SH الموجود بمن بالبروتين DNA RNA، وهنا سبب لك سيريس من سيلولار دامج. طبعا هذا الباثوي اللي احنا الملخص الكلام اللي عجقناه انه هاي عندنا، طبعا احنا كان عندنا ارين، والارين يتحول الى الارينول بوجود انترميديت ارين اوكسايد. هذا الارين اوكسايد عندك 3 طرق يصير له ديتوكسيفيكيشن، يا اما سبونتينيوسلي ري ارينجمنت، عمليات تبديل تلقائية تصير به يتحول إلى الأرينول، وهنا الأرينول طبعا هو OH وعليه هو ووتر سوليبل ويطلع باليورين، يعني هنا هو خلصنا منه احنا. أو بوجود الإنزيمات الهايدريز يتحول إلى ترانس داي هيدرودايول. ترانس يعني شوف هذا التضليل، واحد ترانس هنا سيس ترانس هنا بهيئة ترانس، تمام. أو بوجود الجلوتاثيون يتحول على الجلوتاثيون، وهنا 3 طريقات يعتبرون 3 طرق يعتبرون ديتوكسيفيكيشنز مالته ونخلص من الأرين أوكسايد الانترميديت. إذا ما كانت نقدر نتوفق على هذه ال3 طرق فهنا هو راح يكون توكسيك الأرين أوكسايد، ويعني يتفاعل مع أو يرتبط ويا DNA والRNA، كونه هو يعني الكتروفيل يبحث على النيوكليوفيل، فهنا يسبب لنا مشاكل والسيلولار دامج، تمام. وعليه تجي هاي النقطة مهمة نركز عليها. أقول لك تقول there are 2 important enzymes، أقول لك عدد لي الإنزيمات المهمة، تقول لي there are 2 important enzymic reactions that add in the neutralizations of the reactive arene oxide. First, the hydration reactions, a nucleophile attack of water molecule in the arene epoxide to produce a trans-dihydrodiol metabolism catalyzed by the microsomal enzyme اللي هو الايبوكسايد هيدريز. مثل ما حكينا نقول هنا عندك طريقتين انزيميه مهمه تخلص لنا من الارين اوكسايد. هاي الطريقه الاولى، التحويل مالته المن يتحول الى ترانس داي هيدرودايول، طبعا ميتابولايت. طبعا اثنين، nucleophilic ring opening of the arene oxide by the sulfur hydryl group of the glutathione GSH to the produce glutathione adduct. طبعا GSH adduct. These reactions is catalyzed by the several glutathione transferase. طبعا هاي العملية أيضا هي إنزيمية بوجود الجلوتاثيون transferase. The glutathione adduct is the further modified by the series of reactions to the produce pre-mercapturic acid or mercapturic acid. نشوف هنا هاي العملية هنا أرين أوكسايد بوجود الجلوتاثيون تحول. طبعا هنا هو صار سيف من يتحول، وهنا إلى سلسلة من التحويلات، يا إما يتحول إلى بري ميركابتوريك أسيد أو ميركابتوريك أسيد، اثنيناتهم سيف ووتر سوليبل، ويصير لهن excretions by the urine، تمام. epoxide هيدريز انزيم انهبيتر، المثبطات الى هذا الانزيم والى هاي العمليه التحويل. اكو مثبطات بالعمليه ايبوكسايد هيدريز انزيم انهبيتر، لايك سايكلوهكسين اوكسايد، هذا واحد. and اثنين when ترايكلوروبروبين 2-3 دايوكسايد. when ترايكلوروبروبين بعد شنو 2 و3، هنا هاي 2 وهاي 3 شنو هو دايوكسايد. هذا المركب وهذا المركب هذين اثنيناتهم
مركبين هنا يسوون انهبيتر. من انهبيتر؟ للايبوكسايد هايدريز. تمام. اذا احنا ايبوكسايد هايدريز انزيم مهم عندنا، يحول ويشتغل زين. اذا ثبطناه نتوقع يعني شو يصير عندنا؟ يصير عندنا توكسيك بالماده، فعليه شو يصير؟ هذا اذا ثبطناه increase the toxicity of the benzopyrene 4,5 dioxide. هذا مركب بولي أروماتكس بعدة أروماتكس. شو يسمونه؟ يسمونه بنزين بايرين 4,5 دايوكسايد. هنا بالأربعة 5 دايوكسايد هذا مركب نحتاج له إنزيم الإيبوكسايد هايدريز. تمام. إذا جبنا هاي المادة وهاي المادة بوجود هذا راح يسوون تثبيط للإنزيم، وإذا سوى تثبيط للإنزيم هاي المادة صارت توكسيك. هي أصلا توكسيك وسببت لنا مشاكل. نكمل. يقول increase the toxicity of the benzopyrene 4,5 dioxide and other polyaromatic hydrocarbon because they block the formations of non-toxic dihydrodiol safe metabolite. Benzene pyrene 4,5 dioxide is a toxic reactive. إذا هذا المركب toxic reactive. احنا نحتاج إلى ايبوكسايد هايدريز، فبوجود المثبطات مالته هذا راح يشتغلون عليه من على الانزيم، يوقفون الانزيم. إذا وقف الانزيم صار هذه المادة صارت more toxic. تمام. ناخذ نوت ملاحظات. The dihydrodiol metabolites catechol راح نشوفها is reported as minor metabolite pathway in metabolic pathway of some drug. In case of phenytoin, phenobarbital and glutathione, which is subjected then to phase 2 reactive by the glutathione conjugation. طبعا هذا خلينا نشوف العملية. يقول لك هذا هو عندك الفينيتوين. الفينيتوين ايش بيه؟ يقول مو بس الفينيتوين، الفينوباربيتون، الجلوتاثيمايد، هذا تقريبا 3 انواع ادويه. يقول لك هذا نشبيهن، هذا يتحولن بهن ارين اوكسايد انترميديت ويتحولن الى الماينر. الماينر مالته هو ترانس داي هيدرودايول، وهذا يطلع باليورين ماكو مشكله، والميجر مالته يروح يكون على هيئه كونجيجيشن. يقول لك هذا الفينيتوين يطلع 2 فيس بالميتابوليزم. الفيس الاول يتحول يعني هو اروماتيك يعني ارين، يصير ارينول، يمر على الارينوكسايد بس انترميديت يعني بسرعه سرعانه ما يمر سبونتينيوستي، يحول ويغير. تمام. بنفس الوقت نخلص منه ما عنده مشكله. بنفس الوقت هو هذا يمر بفيس 2. فيس 2 مالته يمر قبل يصير به كونجيجيشنز وهنا الكونجيجيشن مالته ايضا نقدر نخلص منه. يعني اذا الفينيتوين يقدر بالطريقتين يطلع بالفيس 1 وبالفيس 2 ما به كل مشكله. تمام. Detoxifications of arene oxide by the nucleophilic ring opening glutathione نفس ما شرحنا عليه by the catalytic of the GSH transferase play an important role in the detoxifications of arene oxide and other various chemically reactive and potent toxic intermediate due to the availability of the glutathione in all body tissue. يعني هي هاي جاي يشرح على هاي الطريقة انه احنا نقدر نسوي ديتوكسيفاي للارين اوكسايد بوجود العملية جلوتاثيون كونجيجيشن. تمام. نشوف هذا اكو مركب مادة يعني كيميكال 4 برومو بنزين. administrations to the rat. زرقوها حطوها من الرات. تمام. كوز شافوا شو تسوي؟ several liver necrosis. تسوي liver necrosis. تمام. since it is reactive epoxide metabolite intermediate can depletions of the reducing glutathione.
lead to the severe liver necrosis due to tissue toxicity. تمام. هنا هاي مادة زرقوها بالرات شافوا انه يسبب ليفر نيكروسيس، من دققوا لقوا انه الايبوكسايد مال هو راح يستهلك المن الى الجلوتاثيون، وبالتالي راح يعطينا liver necrosis and extend converting binding to the hepatic cell leading to tissue necrosis where the severity of the tissue damage depend on amount of glutathione. يعتمد طبعا بصورة عامة لازم يعتمد على الجلوتاثيون. شباب كل المعادلات الكيميائية داخلة، كل الاستركتشرات داخلة بدون أي نقاش، كيمياء صيدلانية كل المعادلة يعني نحفظها هاي ونحفظ شلون تتحول إلى الأرين أوكسايد، والأرين أوكسايد شلون عنده تو باثوي كذلك اللي قبلها والقبلها. تمام. polycyclic aromatic hydrocarbon industrial contaminate and cigarette smoke like benzene, pyrene, the potent carcinogen agent show multiple aromatic hydroxylations at several positions with multiple dihydrodiol and metabolite form from the arene epoxide intermediate. معلومة يقول لك عدة من البولي سايكليك أروماتيك هيدروكربون، كذلك بما موجود بسيجارة سموك اللي يشبه من يشبه البنزين، بنزو البايرين اللي هذا يعتبر بنزو بايرين من المواد اللي هي بوتنت كارسينوجين نتيجة احتوائها على الأرين أوكسايد. تمام. The arene epoxide add in position 4, 5 oxide, 7, 8 oxide, 9, 10 oxide are known be mutagenic. Mutagenic يعني caused by gene mutations and teratogenic cause fetus malformation of the carcinogen metabolic pathway of benzopyrene that can bind DNA is through. هنا ايش يقول لك؟ يقول لك عندك الارين اوكسايد الموجود بموقع 4 و5 7 8 9 10 راح نشوف الصورة، يعتبر ميوتوجين او تيراتوجين. نتيجة شنو؟ نتيجة ارتباطها ويا من؟ ويا الدي ان اي. راح نشوفها طبعا، هو مسوي لك اياها فيسين يعني انه هذا هي البولي اروماتكس. طبعا هاي بيها 7 و8 و9 وال10، انه هنا بال7 و8 من يصير عندك ايبوكسايد ويتحول بوجود الانزيم الى ترانس دايهيدرودايول. لحد الان هنا مطمئن منه انت كل شيء ما بي، هو لا هو فعال ولا هو شيء، ونقدر نطلع اليورين. بس اذا صارت بي ايبوكسايد من هذا الاتجاه مع الاتجاه ذاك، فاحتمال هذا راح تعطينا خطوره بهذا الاتجاه، يعني باتجاه 9 وال10 راح يصير عندي اخطر. سبب ال9 وال10 ايش راح يصير عندي اخطر؟ لان راح تتفاعل، هو راح صار هنا الكتروفيل راح يتفاعل ويا نيوكليوفيل موجود بالدي ان اي والار ان اي، وهنا سببت لك كارسينوجين. فهذا ما يطلق على الكارسينوجين اللي تسببها يعني المواد البولي اروماتكس هيدروكربون او الموجود بالبنزوبايرين او بنزوبايرين. تمام. اذا عندك موقعين ال7 و8 وال9 وال10 خطرات. ال7 و8 ترى يعدي ما بي راح يصير خطوره، بس عندك ال9 وال10 احتمال راح هو يتفاعل مع النيوكليوفيل. طبعا انا مسوي لك اياها 2 ستيب بس تقراها الاستيبات للاطلاع. اهم شيء عندي هو الستركشرات انت تحفظهن بهذا الاتجاه، تحفظهن هيك بهذا الاتجاه بس. حاب اجيب لك الباثوي مال بنزوبايرين، اقول لك الباثوي مال بنزوبايرين، تقول البنزوبايرين يتعرض لنقطتين مثل هاي الستيبات تقراهن تحفظهن. ما تحفظين تشرح لي مثلا تقول لي هو هذا البنزوبايرين عندك في منطقتين، المنطقه الاولى يصير لها ايبوكسايد بس سرعان ما تتحول، ما عندي بها كل مشكله، بس احتمال على بقائها راح تتحول عند المنطقه الثانيه الى الايبوكسايد، وهذا الايبوكسايد خطر وبايندينج ويا نيوكليوفيل. تمام.
خلصنا جزء الارين والارين اوكسايد. ننتقل الى الاوكسيديشنز اوف ذا اولفين. طبعا انا هنا مسوي رقم 1 اقصد به ملاحظه رقم 1 ملاحظه رقم 2 يعني مو تنحفظوا وانما ملاحظات خاف تشوفون هذا التسلسل. تمام. نجي يقول like in aromatic compound the metabolic oxidations of olefin. شنو الاولفينيك؟ الاولفينيك كربون دبل بوند كربون يعني هي هاي يسميها اولفينيك lead to the formations of corresponding epoxide. نفس الشيء هم راح يسوي epoxide بس بالاولفين يسمونها اوكسيران. تمام. The epoxide derived from the olefin يعني الأوكسيران are generally tend to the somewhat more stable than arene oxide. يقول اللي الإيبوكسايد الجاية لنا من الأولفينات تكون أكثر استقرار من الأرين الأوكسايد اللي جايتك من الأروماتيك. تمام. From the aromatic bond. Some can be measurable concentrated in the body fluid like plasma and urine. وعليه يقول لك هاي الايبوكسايدات اللي تكونت من الاولفينات اكثر استقرار وعليه احنا نوبات نشوفها موجوده بالبلازما واليورين. موجودات بالبلازما واليورين. تمام ما فيش. ملاحظه رقم 2 like arene oxide مشابه للارين oxide they are susceptible to the enzymatic hydrations by the epoxide hydrase. يقول تخضع الى انزيمات الايبوكسايد هايدريز. تمام. to form trans 1 2 dihydrodiol اللي هو dihydroxy compound الحو حلوه هي. however several epoxide undergo GSH conjugation reaction. يقول لك هاي الملاحظه احنا تفيدنا. يقول لك هو حال الايبوكسايد اللي يتكون من الساح هو يتحول بوجود الايبوكسايد هايدريز الى 1 2 داي هيدرودايول تطلع هاي زين تطلع باليورين وريده او قد ما تتحول يتحول الى الجلوتاثيون وهاي من الشغلات الزينه به. اكزامبل مثال كاربامازابين انتي كونفولسنت دراج تيجريتول موجود الصيدليات اللي هو شنو انتي كونفولسنت دراج undergo metabolism by the epoxide olefin double bond to form carbamazepine 10-11 epoxide. This epoxide is responsible, stable and can be measurable quantitatively in the plasma of the patient receiving the parent drug. يقول الناس اللي اخذت كاربامازابين نتيجه وجود الكاربامازابين يتحول الميتابوليزم مالته من 10 11 ايبوكسايد. هاي الماده تكون اكثر استقرار مو مثل مقارنتها اللي قبلها الاروماتيك. فعليه الناس اللي اخذوا تيجريتول قدرنا نشوف هذا الايبوكسايد نشوفه وين بالبلازما مالته. The epoxide metabolite is as active as the parent drug which may be contribute to the parent drug therapeutically active. وشفنا هذا الايبوكسايد هو اللي يكون اكتف. احنا قلنا كلمه ميتابولايت قد تؤدي لنا الماده الى اكتف او نون اكتف. فبهاي السالفه احنا مال الكربامازابين احنا استفادينا من الميتابولايت حتى تعطينا ماده اكتف. The epoxide metabolite subsequent hydrolyzed by hydration to the produce 10-11 dihydrocarbamazepine is an important water soluble and detections metabolite in the urine. وهذا هو اللي هو الاكسكريشنز مالنا. تمام. فعليه ان الكربامازepine بهذا الموقع من 10 ل 11 يصير ايبوكسايد صار اكتف واحنا نستفاد منه ونشوفه بالبلازما. وبعدين من ورا ما نخلص منه سرعان ما يتحول الى الداي هايدرو. وهنا الداي هايدروكسيليت كربامازepine اللي هو اللي نشوفه ونشخصه باليورين واللي هو اللي يصير له اكسكريشن. وعليه الباث واي مال كربامازepine يحفظ هذا بهذا الاتجاه والشرح مالته مثل القبله. The antipsychotic بروتربتالين هذا انتي سايكوتيك هذا بروتربتالين نفس الشيء تحفظونه ام بي الباث واي يكون من هذا الاتجاه نفس الباث واي مال هذا نسوي نفس هذا. كذلك H1 هيستامين انتاغونيزم سبروهبتادين البرياكتين كذلك also metabolism نفس الشيء. شباب نحفظ
بروتالين والسبروهبتادين، ونحفظ ونشوف الباثوي نفس الباثوي اللي قبله مال كاربامازابين. اذا يصير هنا يصير به خطوتين نفس الاتجاه. نوت sometime الأوركزين or oxan metabolite rapidly hydrolyze into the C Cdouble, so can no detections in case of sedations of the C Cdouble. إذا هذا السي كباربيتول هنا الأولفين، هنا أنا عندي راح يصير بالميتابوليزم إلى السي كدايول. نحفظ مال السيكوباربيتول باثوي ميتابوليزم. تمام. ملاحظة رقم 3 هاي. The toxicity of the some olefinic compound is due to oxidative metabolism that lead to the metabolite conversion of these drugs into the chemical reactive epoxide, as in case of the biotoxifications metabolism. Generally toxin form in vitro neutral compound هو alpha toxin. على مادة الألفا توكسين P1 وما يجري بها من توكسين. A naturally occur carcinogen agent contains C2C3 double bond adjacent إلى cyclic ether oxygen. This hepatocarcinogen مال aflatoxin B1 is due to metabolism oxidations of the olefinic double bond to the corresponding 2,3 epoxide 2,3 epoxide, which is extremely reactive where it binds to the DNA, RNA, nucleophile NH2 group. هاي مادة الألفا توكسين P1 naturally occur بها بمنطقة 2 و3 هنا دبل بوند أولفين يصير له epoxide or هو أولفين يصير به يصير هنا epoxide. تمام. هذا الايبوكسايد بمنطقة 2 و3 تكون more toxic and carcinogen، ما تصير له شارة، يتفاعل ويا نيوكليوفيليا دي ان اي والار ان اي ويسبب لك كارسينوجين. نحفظ الباثوي مال الافلاتوكسين بي 1. افلاتوكسين ناتشرال كومباوند منطقة 2 3 بها اولفين، الاولفين يصير له ايبوكسايد والايبوكسايد يتفاعل مع الدي ان اي ار ان اي يصير كارسينوجين. شرح مثل ما شرحناه قبل وهذا التوضيح الرسمي. Some olefin contain a grouping of compound cause destructions of cytochrome P enzymes such as allyl isopropyl acetamide, secobarbital, and volatile general anesthetic فلوروكسين. هذا 3 أنواع من الأدوية: اللايل ايزوبروبايل اسيتاميد، سيكوباربيتول، وكذلك الانستيتيك فلوروكسين. هذا 3 شو يصير يمتلكن يصير يسوي ديستراكشنز الى السيتوكروم بي، فهو عليه يعطيك شنو راح يعطيك توكسيسيتي مالتها. since it is believed that in الأولفين moiety of this compound is activated metabolism by the cytochrome B to form very reactive intermediate that covalently binding to the heme protein. هذا الأدوية بهن مادة أولفين يعني دبل بوند، يصير بهن ايبوكسايد بوجود سيتوكروم بي يعني 450. زين هذا بعد ما سواه ايبوكسايد راح يشتغل ويسوي بايندينج بنفس الانزيم، وعليه هو راح يهاجم نفس السيتوكروم بي، فعليه هذا الادويه راح يصير به هاي عمليه الايبوكسايد بهذا الطرف، راح يصير يسبب مشكله للسيتوكروم بي انزيم. The abnormal resulting heme derivative of the green pigment that result from this covalent bond interactions have been characteristic as unalkylated
protopherine in which PN alkyl moiety is derived directly from the alphine administration. واضح. خلصنا تقريبا من الجزء الثاني. الجزء الثالث إن شاء الله والأخير بالمحاضرة محاضرة اللي هو oxidations of the benzylic carbon atom. benzylic carbon atom. شو معنى كلمة benzylic carbon atom؟ طبعا أنا هم مسوي رقم 1 2 3 أنا أقصد به على ملاحظات على هذا الموضوع. أولا benzyl carbon هو is a carbon atom attached to the aromatic ring. كربون اتوم اتاك ويا هاي اروماتيك رينج. اذا ذره الكربون المرتبطه بالاروماتيك رينج شو نسميها؟ بنزايل كربون. تمام. طبعا هو هذا مركب اسمه تلوين. احنا اي ذره كربون ترتبط مباشره ويا الاروماتيك شو نسميها؟ نسميها بنزايل كربون. تمام. The benzylic carbon are susceptible to the oxidation reactions and converted to the alcohol, also called carbinol metabolite. واضح. صراحة نشرح. The result primary alcohol metabolite is further oxidized إلى الالdehyde into the aldehyde and carboxylic acid. The resulting secondary alcohol metabolite is further metabolite in the ketone. يعني هنا خلينا نشوف يقول لك إذا عندك مركب ببنزايليك، إذا بالبنزايليك نقدر يتحول إلى برايمري الكول ومن ضمنه يتحول إلى aldehyde أو كاربوكسيليك أسيد. بينما إذا عندك هو كيتون هنا راح يتحول إلى secondary الكول وراح نشوف. These two oxidation steps are mediated by the actions of the soluble alcohol and aldehyde dehydrogenase. Some alternative metabolite pathway is the contrast where the alcoholic phase 1 reactions metabolite is the conjugation type with the glutathionic acid. تمام. يقول لك والما تدخل بالفيز 1 تروح على الفيز 2. خلينا نشوف الاكزامبل مال يعني الشرح مالته. The benzylic carbon atom. إذا benzylic هاي benzylic carbon atom هي هاي اللي نحكي عليها. يعني مثل جروب. اللي present in the oral hypoglycemic agent tolubutamide. هذا المركب اسمه tolubutamide oral hypoglycemic agent. يعني مضاد إلى الداء السكري. تولوبيوتامايد. تمام. هاي نحكي على هاي بنزايليك كربون. هاي نحكي على هاي ذرة الأتم. يقول لك is oxidized extensively to the corresponding alcohol. تتأكسد إلى الكحول. طبعا هو بحذافيره صار الكحول احنا نقدر يطرح. and carboxylic acid وكاربوكسيليك acid. both of them are isolated from the يعني هذا وهذا اثنيناتهم يطلعون باليورين. احنا حولناه من نون بولر الى بولر وعليه احنا قدرنا نطرده هسه سواء الكحول او سواء الكربوكسيليك اسيد. فهو عليه التولوبيوتامايد باثوي. هاي نحفظها المعادلات. من اقول لك جيب لي التولوبيوتامايد باثوي ميتابوليزم ايش تقول لي؟ تقول لي هاي هنا البنزايليك كربون اتوم تعاني من عملية الهيدروكسيليشن وتتحول إلى الكحول. طبعا هذا برايمري كحول. تمام. وسرعان هذا مال برايمري الكحول هو يطلع يصير له اكسكريشن وسرعان ما يتحول إلى الكربوكسيليك أسيد أيضا يطلع. تشرح لي هاي الشرح شوية وتكتب لي الباث واي بهذا الاتجاه. تمام شباب؟ نجي مثال ثاني. The benzylic carbon atom يعني هاي benzylic carbon atom of methyl group. هاي benzylic carbon atom هذا بالميثيل جروب اللي present anti-inflammatory agent tolmethine. هذا tolmethine anti-inflammatory agent undergo benzylic oxidations to the dicarboxylate أو dicarboxylic acid metabolite. يقول طبعا هذا الميثيل جروب الموجود بالتولميثين هذا يتحول الى طبعا يتحول الى بالبدايه كحول برايمري كحول سرعان ما يتحول الى كربوكسيليك اسيد. واذا صار كربوكسيليك اسيد
صار مركب عندنا بي داي 2 يعني داي 2 كاربوكسيليك اسيد ميتابولايت مركب بي داي كاربوكسيليك اسيد، وهذا هو سريع الخروج باليورين ما عندك اكسكريشن مالته باليورين. المثال رقم 3 نحكي على السيليكوكسيب دريك سيليكوكسيب، يقول بنزين الكربون اتوم يعني مثل جروب، تمام، هذا الموجود بالكربون رقم 5. طبعا كربون رقم 5 بالترقيم 1 2 3 4 5 ماكو مشكله. present in the selective cyclooxygenase COX-2 anti inflammatory، هذا مركب يعني انتي انفلاماتوري مضاد مسكن آلام. تمام شباب، هذا المسكن آلام اسمه سيليكوكسيب دايوكس اسمه التجاري. هذا يقول لك موجود برقم 5 موجود بميثيل جروب، هذا الميثيل جروب يتحول الى كحول، وهاي الكحول من يصير بهذا الاتجاه OH يصير اكثر ووتر سوليبل ويصير الاكسكريشن. نحفظ الباث واي مال السيليكوكسيب. الاسم العلمي الجوا ما اريدك تحفظ لي شنو كلمه سيليكوكسيب وشنو الباث واي، تحفظ لي شويه من الشرح للتوضيح. The benzylic carbon atom present in the beta adrenergic blocking metabolite، هذا مركب بيتا ادرينرجيك اسمه ميتابرولول. تمام، هذا شنو بهذا المركب بس مو مثل هنا ايثر طبعا بي، فهذا CH2 تعاني الى او تتحول الى سكندري الكحول OH يصير مور ووتر سوليبل، يسمونه الفا هيدروكسي ميتابرولول. نحفظ هذا الاتجاه، نحفظه بهذا الاتجاه. شكرا جزيلا اعزائي الطلبه، وان شاء الله تكون المحاضره يعني واضحه، واي استفسار انا مستعد لذلك. شكرا جزيلا.